فقط. سوريا تقريبا 20 مرة ميداليات طبعا مثل ما انتم هدول. السلام عليكم، تحياتي أصدقائي المتابعين، بحييكم وبقول أهلا وسهلا فيكم بقناة فائزة الشاقي. مشواري اليوم طبعا على النادي لحتى نتعرف على بطل سوريا الجمهورية العربية السورية في ألعاب القوى البدنية ورفع الأثقال، الحائز على الله أعلم ما بنعدوا الميدانيات والتكريمات، وطبعا بيستاهل، حطوا له لايك. وهلا رح ننزل على النادي مشان نتعرف على بطل سوريا بألعاب رفع الأثقال والقوى البدنية. لايك يا جماعة لو سمحتوا، تحياتي. بدنا نفرجيكم كم ميدالية حايز أبو هيثم محمد حجي حسين عدنان الشاقي، مع المدرب عدنان الشاقي. أهلا وسهلا فيك حضرة المدرب، بناديك ما هيك؟ ما شاء الله بالصلاة على النبي. كم مرة فزت أبو 20 مرة سوريا تقريبا، 20 مرة ميداليات طبعا مثل ما انتم هدول الربع فقط. 20 مرة حاز أبو هيثم على ميداليات في بطولة الجمهورية العربية السورية. نشوف الحزام على مستوى العرب، نقرأ للمتابعين هذا الحزام على مستوى العرب طبعا، وبتستاهل والله يا عمي أبو هيثم. بدي اقول لكم انه نحن هلا صرنا بنادي الرياضي، نادي بيت الشاطئ. هون في عندنا طبعا مجال كبير وواسع بألعاب القوى البدنية مثل ما انكم ملاحظين. وهلا بدنا نستضيف عمي أبو هيثم عم يحضر حاله. بس يلا الله الله عليك يا أبو هيثم، ما شاء الله ما شاء الله، يا نور النبي بالصلاة على النبي، يا نور النبي. الله بسم الله ما شاء الله. 20 مرة حاز أبو هيثم على ميداليات في بطولة الجمهورية العربية السورية. نشوف الحزام على مستوى العرب، نقرأ للمتابعين هذا الحزام على مستوى العرب طبعا، وبتستاهل والله يا عمي. ابن النبت، ابن ال 74 عام طبعا. هلا رح نفرجيكم هالشي عملي، نشوف كم مرة فاز ببطولات الجمهورية العربية السورية. السلام عليكم. الله يسلمك يا رب. ما شاء الله ما شاء الله، يا نور النبي بالصلاة على النبي. ابن النبي، ابن النبي أحمد حاج حسين، حسين أبو هيثم، أبو هيثم، مدينة النبي، الحائز على بطولة العرب الجمهورية 20 مرة، 20 مرة، والعرب، والعرب مرتين، مرتين. ما شاء الله، الصلاة على النبي. كم 160، 160 في رفع الأثقال، 160 كيلو. squat، squat. يا ما شاء الله ما شاء الله. يلا نشوف هلا العرض، تفضل. زعلي يا شامنا ما زال راجع مسيح الكون على الأموي من ميت الميرون يتوضا. يا لك الصديقة. يا نبك الأخت، يا نبك الصديقة، يا نبك الحب، يا نبك العشيقة، يا نبك. صار لي عمر يا طير استناك، بيتي قصايد شعر من ياقوت، حيطانها أعلى من الأفلاك، وسجاد أحمر عادرج ياقوت، وعطر البنفسج عالدرج زكزاك. بتستقبلك بالورد عشتاروت، وبتدوب مثل الشمع عاملقاك. حريتك أفكار من لاهوت، ما في قفص يا طير يتحداك. إن شفت الفضاء أضيق من التابوت، مدفون تحت الأرض والأشواك. إن شفت الفضاء أضيق من التابوت، مدفون تحت الأرض والأشواك. هلأ صرنا بوزن 140. يا نور النبي بالصلاة على النبي، الله عليك يا أبو هيثم. ومثلك الشاعر طير ما بيموت، ولولا الشعر ما شبعوا من القوت، ولولا بقضي العمر عالشباك كرمال الله. يا الله. وهلا صرنا في 150. يا رب. يا الله. ثواني ثواني. شلون انت والخيانة؟ قبل ما حل من عقلك ما فكرت ليش الورد زرعته جنب الضاري، شو كان عامل لسه مش عقلك. كل الفضاء عطر على الفاضي، صار الهوى 160 150. كنت الزمان الأثقال 150. الله. أبو هيثم بطل الجمهورية بألعاب رفع الأثقال والقوى البدنية. هلا طبعا فاز على مستوى الجمهورية العربية السورية 20 مرة، وعلى مستوى العرب مرتين. وهلا صرنا برفع أثقال 160، ما هيك أخي أبو هيثم؟ الله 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 الله، ما شاء الله، 160. ايوه ابو هيثم.